السلام عليكم متتبعين ديالنا العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يلقاكم هاد la vidéo في اتم الصحة والعافية ان شاء الله، وانتم وليداتكم وباش كتمناو. اليوم يا المتتبعين ديالي العزاز، اختي جات عندي وجابت تقضيه ديال الرفيسه، قالت لك علاش انها ما كلاتش معنا ديك النهار الرفيسه، ما كانتش مع كانت كدوز ال permis وهادي ما كانتش، ما حضراتش الرفيسه اللي درنا حنا داك النهار. قالت لي علاش ما نعاودوهاش، وتقدات انت مولات الخير، جابت كلشي نتوما ماي الخير، وقالت لينا نعاودو الرفيسه. وها نتوما كتشوفوا راه توجد في المسمن. نعطي واحد التحية للمتتبعين ديالنا العزاز، تحية للمشاهدين ديالنا. ايوا المتتبعين، ها هي كتوجد هنا الرفيسه، كنوجدوا المسمن راكم عارفين. هنا سلقنا البيض ديال السمان، وهنايا المتتبعين ديالي العزاز نتوما كتشوفوا الطنجره الكوكوط راه كيطيب فيها الدجاج. نحلو الكوكوط ديالنا، ها هو الدجاج كيطيب هنايا، وحنايا كنصبوا الرفيسه ديالنا، وانتم غتشوفوا معنا ان شاء الله الرفيسه كاملة ان شاء الله. غتشوفوا معنا هنا راه العدس والبصله، وهنا الحلبة درناها ترطب واحد شوية ونسلقوها باش تحيد من هذاك الجهد ديالها. هانتوما كتشوفوا، وهذه هي النهير ديالنا. وهاد الحاجة حتى هي غتجي وتعطيكم حتى هي التحية، لان بالحكم ان كاين الحاجة وكاينه خالتي زينب وكاينين مجموعين، كنا نتجمعوا الحباب. راه ملي كيتجمعوا الحباب وكيتجمعوا راه ما كاينش، كاين واحد السويعه ما كتلقاوهاش مازال. يعني ملي كيكونوا الناس كيكون الفرح وبنادم فرحان وكنضحكوا ونلعبوا مع بعضياتنا، والحمد لله الله يدومها ساعة. الله يجعل الامطار الخير علينا. وكما شفتوا نيت الامطار الخير تبارك الله ما شاء الله، طاحت الشتا هنايا في النواصر، والله القسم الا طاحت الشتا، ومع الحكم راكم عارفين البرد. فرحنا بها والله الا فرحنا، والله الا قلوبنا الحمد لله دارت ملي سبحان الله. الشتا كتحيد المرض، كتحيد شحال الحوايج، والله القسم الا الشتا زعما الله يرحمنا ويرحمنا. امين امين. والحمد لله ملي طاحت هاد الامطار الخير الحمد لله والشكر لله، كيتحيد المرض، يتحيد شحال الحوايج، الحمد لله والشكر لله. ايوا المتتبعين ديالنا ها نتوما معنا حتى تجي الحاجة ان شاء الله وتعطيكم حتى هي التحية ان شاء الله. يلا ها نتوما معنا حتى نعاودوا نرجعوا معاكم. السلام عليكم المتتبعين ديال اختي خديجة، كي دايرين؟ بخير، نتمنى ان شاء الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير. المتتبعين ديال الحاجة والمتتبعين ديال مرت خويا بورنازل خديجة، تحياتنا لكم من الكوزينة ديال مرت خويا، وتحياتي للاخت ديالها زهره والبنيات ديالها والجوج ديالها، اللي جات مسكينه عاوتاني اليوم مع ما حضراتش معنا راس الحانوت اللي دارت مرت خويا. راه وريت لكم فاش كان الماتش، غير هكا زعما ما هضرناش عليه وما حضراتش مسكينه. واليوم جات ديرنا راس الحانوت بيدياتها تبارك الله، الصلاة على النبي عليهم الحداقه، الله يخلي لهم وانتم. هانتوما كتشوفوا تبارك الله الملاوي ديال راس الحانوت، راس الحانوت بالدجاجه سيدي والبيض ديال السمان اللي كنتمناوه لاي واحد، والله يخليهم لينا. وانتم تشوفوا تبارك الله هانتوما الخير كل خير، الله يجعل سيدي ربي يسهل على الجميع. ما شهيناكمش، اللي كتوحم تسمح لينا بزاف، واللي بغات نديرو لها تجي عندنا. مرحبا بها، مرحبا بها. وتحياتنا للناس ديال المناصر والناس ديال مرحبا بهم، اللي بغى يجي عندنا مرحبا به، ومن طنجة حتى القويره كاملين. ونهار زوين ان شاء الله، وفرحنا بهاد الامطار والخير اللي في بلادنا، كنتمناو تعم على الجميع بالخير ان شاء الله، يا ربي بالرزق وبالصحه يا ربي. واللي مريض الله يشافيه. وتحياتي لبنتي ايمان، غتكون ان شاء الله بخير وعلى خير وجميع المسلمين. كاع اللي كيبغيو منكم الحاجة، كتبوا لمرت خويا les likes وكتبوا لها جينا من عند امي الحاجة، الله يجازيكم بخير، حيت كانت مسكينه تضربات ليها القناة ديالها. والله يسهل عليكم، ونتمنوا ان شاء الله نكونوا خفاف على القلب ديالكم وعلى المتتبعين ديالنا كاملين. تحياتنا لهم، ومازال نصوروا معكم رحطه ان شاء الله. والله يخلي لي خويا والدعاء ديالكم مع خويا، الله يكمل ال service ديالو بخير يا ربي، وعلى جميع المسلمين وعلى الامن ديالنا. الله يشافي لي الوالد حتى حنا راه عيان شوية، الله يشافيه، والله يشافي لنا النسيب ديالنا مسكين، الله يوقف معاه، الله يخليه لوليداتو، ما يضيعش واحد من الوليدات ديالو. وتحياتنا للنسيبه ديالنا ونسيبتني والنساب ديالنا كاملين، وخوتي كاملين، لا اللي من با ولا من الام ديالي. تحياتي للجميع. تنبغيوكم بزاف. بزاف بزاف ليك. كومونتيرات مازال نكملوا معكم التتمة ديال الحطه. ان شاء الله. يلا. شكرا لكم بزاف ونهار يلا زوين إن شاء الله. نخليوكم تنساليو ان شاء الله نخليكم إن شاء الله ونكملوا تنساليو. معاكم. ايوا حنا المتتبعين ديالنا تبارك الله، الصلاة على النبي. ها هي ديال الرفيسه ديالنا، دارتو الناس زهره ومرت خويا، تبارك الله والصلاة على النبي. ها نتوما تتشوفوا كل واحد كيفاش تيقطع بالمقص باش قطعاتو الناس مرت خويا والاخت ديالها اللي تنشكرهم بزاف. لا رحبوا بينا والله يخلي لي خويا والوليدات ديالو. وانتم كتشوفوا تبارك الله حتى دارنا خصها خير. هانتوما جوج كصاعي حقكم في الجنة، واللي كتوحم تسمح لينا ولا تجي لعندنا مرحبا. وغادي نوريكم السقيه عاوتاني، غزاله، الصلاة على النبي عليهم الله يحفظهم، وشكرا لهم بزاف النساب ديال خويا كاملين الله يجازيهم بخير. وحنا في الدار خويا فرحانين، وداز تبارك الله هاد السيمانة في دغيا عند مرت خويا، الله يسخر ليها في وليداتها والله يخليهم لنا كاملين، والاخت ديالها زهره والبنيات ديالها والجوج ديالها، شكرا لهم بزاف. الصلاة على النبي. وحنا غادي نوريكم فاش يسقيو تبارك الله، ومرحبا بكم بالصحة والراحة. les likes و les j'aime والكومونتيرات، شكرا لكم. ايوا ها هي تبارك الله المتتبعين ديالنا اللي نتشهاها لكم كاملين، اللي دارت ليا مرت خويا واختها الله يخليهم ليا كاملين. هاك تستاهل كل خير وتستاهل الوجه ديالكم، هديه لكم المتتبعين ديالنا. واللي بغى يجي ياكل عندنا مرحبا به، واللي كتوحم نعاود نقولوها تسمح لينا ولا تجي لعندنا. وشكرا للمتتبعين ديال القناة ام الحاجة وقناة والنازل خديجة، شجعونا ب les likes ديالكم وبال partage، الله يجازيكم بخير وتهلاو. واللي مشى من عند ام الحاجة يكتب لمرت خويا راني جيت من عند الحاجة، الله يوقف معاكم ونهار زوين بالخير والتيسير. وسمحوا لينا والحق ديالكم في الجنة ان شاء الله لينا وجميع المسلمين. وتنشكر كاع العائلة ديال مرت خويا وخويا، وشكرا لهم بزاف. وعراضه غزاله تستاهلوا حتى نتوما وليداتي. والسلام مرحبا عليكم. بالجميع اللي جا مرحبا عند بكم امي الحاجة كاملين. ولا جا عندي، مرحبا بكم مرحبا والف بكم. مرحبا. وهذا هو الغدا ديالنا اللي درنا لامي الحاجة، اللي دارت اختي لامي الحاجة. هذا هو الغدا ديالنا، وكل راه خير في دارو، سمحوا لينا. تسالي كل خير. والحاجة راه عزيزه وغاليه، لا هي لا خالتي زينب. وشكرا للمتتبعين ديالنا العزاز الغاليين. وايوب يسمح لنا لا هو لا المدام ديالو، ان شاء الله يجيو نعوضوا له قصريه اخرى ديال الرفيسه ان شاء الله. لا هو لا لطيفة لا ولاء. ايوا وشكرا لكم المتتبعين ديالي. والكلمة الاخيرة للحاجة ان شاء الله. الله يجازيكم بخير، الله يرحم الوالدين ب les likes بالتعاليق ديالكم. هذه هديه لكم من الدار ديال خويا، الله يخليه اليوم مرت خويا وزهرة، اخت مرت خويا، شكرا لهم بزاف. وشكرا لناس النواصر ديال الدار البيضاء، وتحياتي للنسيبه ديالنا والجميع، شكرا بزاف، تنبغيوكم بزاف. les likes ما تنساوناش ب les likes ديالكم وال partage فضلا وليس امرا. والسلام عليكم، دمتم في رعاية الله وحفظه، الى الملتقى ان شاء الله.